تمام، هياتهم. شوف شوف شوف، 3 3 3 3 3 3. يشتغل. لا، قام يطلع دخان. حبيبي، يلا اصبر. السلام عليكم شباب، رجعنا لكم بالحلقة الثالثة من ماينكرافت، واليوم الحلقة كلش حماسية. طبعا اليوم اشتغلنا الشغل مو طبيعي، اشتغلنا خلف الكواليس شغل ابد ما يتصدق. اول شيء خلينا ناخذ هذا منه، لان اليوم اشياء بعمركم ما شايفيها. طبعا صار لي، لحظة وانا اجي، صار لي يومين على التوالي انا بس اشتغل واجمع موارد وكل شيء ما سويت. طبعا بنيت، لحظة لحظة خليني اشوفكم وياه. ما اريد اقول لكم وياه، اريد اشوفكم وياه، ما اريد هسه احكي لكم. نجيب هذا السيد ويانا. شنو اللي نحتاج؟ الاشياء اللي نحتاجها. اعطينا هذا الفحم، اعطينا هذا القصب. اوكي ها هي. من هناك كلش ما نحتاج. خليني اقتل لي شوية ابقار. اليوم راح ناكل لحم. تعال. هذا كافي ولا لا؟ يا بعد. إيه، اوكي هذا كلش كافي، تمام. 42. اوكي السيف راح ينكسر، خليني اكسر السيف. اخر ضربة كسر السيف، كسر. جمعنا 64، اعتقد 64 اكثر من كافية. يا عمي جوعان، اعطيني حتى لونية. تمام كافي. خلينا ننطلق هسه. خلينا ناخذ هذا الفرن يعني. طبعا يا شباب قاعد اشتغل على اكبر مشروع يمكن انا مشتغله بحياتي كامله بماينكرافت. طبعا انا ما ادخل لحد هسه ما كمل. جمعني شوي بسيطة. ها هي. مثل ما تشوفون ترتيبات المدخل راح تكون بهاي الطريقة، بس لحد هسه بعد ما كامل. الموارد كلها موجودة هنايا. لحد هسه يوميا جاي اشتغل على 2، بس راح شوي تشوفون بالها قام يطلع قدامكم. اوكي هو هذا، هو هذا، هو هذا. لحظة ما اشوفكم يعني. خلينا نروح. لحظة، 3 2 1 بام. لحظة بام. أكبر مصنع احنا راح نقوم نشتغل هنايا. عندنا في شيء آلات، طبعا بوابة أوتوماتيكية نفسها راح تصير هنا مثل ما تشوفون. تمام. لا معليش مش طالع. استنى هاي نحتاج هنا واحدة. أعتقد عندي جوا، خليني أجيبها. وحوش. طيب هذا على السريع، على السريع قبل لا يرسلون بعد، ما أريدهم يرسلون بعد. هذا إيش مؤقت بين ما أكمله. طبعا يا ولد الشيء اللي راح أحاول أسويه هو فارم مال الدجاج، إن الدجاج يبيضنا وإحنا ناخذ الفارم مالته، ونسوي لنا أيضا فارم مال قصب سكر اللي بعدين أعتقد راح أحولها مال بامبو. جيب هذا ما أريده، أو لا هذا أريده، هذا ما أريده، هذا ما أريده، جلد ما أريده، كمبودر ما أحتاجه هسه. أحتاج إلى من هذا 3 أو 4، ونحتاج أعتقد هذا الدروبر، ونحتاج شوية همرات، نعطيني شوية كبل ستون من فوق. تمام، وهاي أعتقد. طبعا أنا ما عندي خطة للآن، هي أسويها على إيش؟ عليك يا الله. نحتاج إلى دروبر. الدروبر راح يصير إيش؟ تمام، ونحتاج هبر. شفت؟ تمام، هيج تقريبا كملت نص الآلة. شوف هيك نقول وين البلوكات. هيك هنا على هاي الزاوية. تمام تمام، هسه تقريبا كملت. حط هذا هيك هيك هيك. ليش؟ انا راح اجيب الدجاج ونجيب ال dropper. لا مو dropper، dispenser اعتقد اسمه. تمام، ونجيب لنا nice. نسيت ال redstone، خليني اجيب ال redstone ونجي. طبعا شباب هذا اكثر شيء تعبني. طبعا تجميع الموارد ما يتعب، ليش؟ بال hammer. hammer طورت silk touch وانكسر علي، كان نفس هذا بس silk touch، بس البناء تعبني، البناء اكثر شيء تعبني. طبعا هالفراغات مثل التهوية صارت، يعني شلون التهوية للمصنع. خلنا ناخذ redstone قبل تحكي، ناخذ redstone. الموارد ما يتعبن، يعني هذا ما يتعب، هذا تروح لل Nether راح تلقى ستاكات هواي، تجيب ال silk touch كثر هيك راح تجيك هي موجودة وكاملة. تلقى أقل شيء بأقل مكان راح تلقى ب30 وحدة. بس البناء والتنظيف المنطقة، هاي المنطقة من الطول للطول كانت تلة تقريبا، تلة تقريبا 3 بلوكات. ونحط هسه هاي هنايا. ما اشتغلت. تمام، هسه إذا نريد نطفيها نسوي هيك. صحيح، هسه لحظة. طبعا يا شباب هيك صارت شكل الآلة بعد ما عدلنا عليها. جبنا ذولا وحاولنا نكاثرهم، وهذول واحد، هذا واحد من الفالتين فلت، هذا واحد منهم فلت، انه الصوص النغل. والله الصدق يقدر يفلت من عندي. هاي اكسرها لو ارجعها، اجيبها، ارجعها احسن. طبعا خليني اشرح لكم الفكرة على السريع. الدجاج اللي فوق اللي هو هياته اللي تشوفه شلون، حط like واشتراك. هنا يبيض، تمام، مو يبيض، شغل انا هاي آلة البوم بيض والكتاكيت يطلعون هنا، ورا ما يطلعون ويكبرون اجي اشغل هاي هيجي. تمام، مو اشغل راح يحرق الدجاج وراح يجيني هنا اللحم المطبوخ، لكن صار ينتظرون يبيضون، ماكو هسه يمكن 3 دقايق وبيضوا 12 بيضة. وهذا الفلت انا علمه، تعال انا علمه. وين تفلت يعني تعال، وين تفلت، وين؟ هو يخبط يا شباب. تعال تعال، هلا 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 هلا، اللي انا راح اعوبك هنا، ما راح. هلا هلا هلا، صارت دجاجة وصارت تحبني. شباب راح نعوفها هنا. طب والله بتفكر اللي والله اللي يطخها، هاي اللي تشوفوها اللي يطخها والله اكسرها اليده، فهمتوا؟ شلون؟ خلينا نحاول نغطيها ونخلي بس مكان تجري، يعني هاي تتغطى، هاي تتغطى، هيك هذا يتغطى راسه. تمام، اقمص هيك. تمام، هذا اللي يتغطى راح يبقى بس هذا المكان. من اجي شغله، ها سمعتوا بيضة، نشوفها صارت 13، 14 صارت. اريد redstone. okay بعدين اشغله. هاي من اجي اريد اشغلها بس احط هنا قطعة مال redstone وهي تشتغل من نفسها، وانتظر هنا اظل اراقب، انتظرهم يكبرون ويكبرون يشتغل هيك. 1 2 3 4، والله هيك راح يموتون. هيك 1 2 هيك واحد. خلينا نشوف والله الاكل اللي استوى على مود نجي نسوي مال مزرعة القصب مال السكر. تمام، نجيب لنا الدير ونحطه، نحط هذا هيك، نحط هذا هيك، هذا كذا. ليش هذا؟ هسه حاليا تمام. هسه نجيب الصناديق ونجيب الهبرات. طبعا اخذت مساحة والله ما كنت متوقعها، ما كنت متوقع انه هاي هيش تاخذ مساحة. يعني هسه دخلت بال block الرابعة، يعني اذا اريد اغلفها تاخذ 5 بلوكات عرضها. هذا اخر واحدة وهي راحت. جيب البستنات. اكو lag مدري شنو، اعتقد بسبب الدجاج. ما كان اكو هذا ال lag. شوف lag اللعبة معيدة، من نبتعد يروح. مي، نحتاج إلى المي. حط أول واحدة هيك واترك واحدة وحطها هيك. أخذ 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 أخذ. حطها هنا. تمام. هسه شو نحط؟ نحط شو اسمه؟ ال observer. Okay observer. اي خذ موقعك. Okay 1 2 3 5 8 9 10 11 12 14. هسه نجي نكسر هذا. واحد. ارجع بالله مثلا نشوف هذا. تمام خلينا نشوف على اذا اشتغل هذا. تمام وش تمام. هسه اريد اشغلكم مال الدجاج، بدي اشوفكم الفقاسة مال الدجاج. تمام هياتهم. 3 3 3 3 3 3 3. عندنا خلاص ننام. طفي طفي، خلينا نحطها هنا. على اساس ان انا جمعنا netherite وجمعت كمية من الكوارتز محترمة، وطبعا انكسر ال hammer وخلصت التسرع مثل ما تشوفون السريع قدام. هذا خلينا قريب نطلع نشوفكم. يمكن صار يمكن بالنص ساعة أو فوق النص ساعة تقريبا، تقريبا قبل الساعة، قبل الساعة بشوية. اي تقريبا صار 46 دقيقة على حسب المواقف اللي عندي. وقعدت اجمع كوارتز وانكسر ال hammer. هسه لما اجمع كوارتز يجيني block ثاني فما اريده. فهسه خلينا نصعد فوق، راح نطلع وارجع لكم. Okay طبعا بعد ما رجعنا خلينا نرجع هذا لمكانه. و كوارتز ما اتوقع هذا، اعتقد راح اذبه بالمعمل او بالمصنع. واخذها من هناك، طيب هذا خلنا ارجعه. وخلنا نسوي دروع. لحظة خلينا نذب هذا من هنا، نذب هذا، نذب هذا، نذب هذا، وذب هاي. تمام. وين ال diamond؟ نسوي لنا دروع ونحاول نطور، نسوي له. طبعا انكسر الدرع مالتي، وهاي iron، خلينا نذب الدروع ال iron. اذا حصلت كلهن protection حتى اعرف انا بدي اسوي الجديدة. اذا حصلت كلهن protection جاهز هسه اطورهن netherite. شريط. اريد crafting، زود روعة خوذة، helmet، legging، boots. تمام، شكرا من كل قلبي. بس unbreaking؟ لا لا لا. كتاب شي يقول؟ لا. helmet، fire، لا. الليجنج، لا. ليش ال protection يا اخي؟ ليش؟ لا، ليجنز. لا. okay، خليني اطور protection 3 يا حبيبي. ولي جيبها. هسه اجيها. Respiration، ما اعرف والله هاي التطويرة، ما اعرف. Protection 3، تمام، خلينا نطور على protection 3. يا رب unbreaking. وش ما احتاج من ال boot؟ Aqua Affinity، لا. Protection 3 حبيبي. ال boot، leggings صار top. Protection 3، Aqua Affinity حق قلبي. يحتاج لنا boot. لحظة، أنا مندمج. يحتاج لنا boot ثاني، يحتاج لنا unbreaking ودروع. التطويرات كلها حلوة. طور. okay، نلبس اللاعب. خلينا نلبس لا، ما نلبس هذا، نلبس وين هذا؟ نلبس هذا ونلبس Aqua Affinity، وهذا خلينا ندمج Feather Falling بي على مود ما اضيعها. وين Feather Falling؟ لا، تمام، Feather Falling IV. ليش سويت درع العاد؟ كان المفروض اسوي، لا، مو هذا. نطور unbreaking 3. لا، نشوف والله ال boot ايش بيه. انا طورة، خليني اشوف. لا لا، diamond. يا ربي، unbreaking 3، لا، ما بي حبيبي، راح يروح ال level. شذب بهذا. اشوف بس بي protection يا حبيبي، راح يروح ال level هيك. يا protection، انا اريد unbreaking 3. هي تمام. تعال على آلة التطوير. تمام، هسه نحتاج هذا. شنو التطوير؟ Protection 4. Protection 4، protection 4، هذا protection 4. ليش سويت boot ثاني؟ المهم ما علينا، رجاء خلينا ناخذ لنا نومة. ما عندي سيف، ما عندي سيف مواد. نيجي هنايا، دبل part الزايد، طينا هاي، طينا هذني، طينا gold. خلينا نرجع للمعمل. Okay، معمل طلع دخان، المعمل راح يطلع دخان. يلا اشتغل. قام يطلع دخان حبيبي. يلا اصبر. شو نسوي لنا؟ أول شي نجي هنايا، أول شي نذب الكوارتز الزايد. ها هي. نجي هنايا. نسوي لنا 1 2. 4، كلش كافي 4. ونحتاج iron هنا، عفوا stack، نحتاج 2. وسوينا آلة نحتاج خشب، وين خشب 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 خشب. ما ولا ما عنده خشب. سوي لي عزام. لحظة، أول شي خلينا ننام. ثاني شي نقعد، ثاني شي نجيب iron. سوي لنا axe. ما عندي خشب، عندي استكان. Axe iron، إذا ما نريد diamond. ليش؟ لأنه هو يتكسر من ضربة واحدة. أشوفكم الخشب شلون يتكسر. لا ما أعتقد ولا مرة أشوفكم وياه حبيبي. Thank you. ايش نقول؟ بمعنى 20 حباية كلش كافي. خرب جوزي. تعال لك انت قريب على اسود، يعني انت اسود. اول مرة اقتل خروف جوزي. ندخل. وش ناخذ؟ ها نريد لنا، تماما يعني اللي هي هاي حياتها. يد 4، نحتاج بعد وحدة. نحتاج ننزل كهف هسه على السريع، ننزل كهف. أنا وياكم هسه ما أفتح حتى التصوير ما أقطعه، يعني شنو هو دقايق. هلا حبيبي، أنا pickaxe. Okay هاي الحبتين طلنا، ما اعرف والله ما شفت قدام البيت. Okay اكو هنا بعد. نكسر هاي. حاليا عندنا 9. صار عندنا 12 حبيبي. اتوقع هاي الكمية كلش كافية، بس خلينا نكمل احنا. ويا احنا وين كنا؟ وين صار؟ Okay هذا ال diamond حبيبي. انا كنت اخاف skeleton هسه، لا هو نسوي يخاف مني. Okay بعد ما رجعنا خلينا نسوي لنا القطعة الأخيرة. نسوي قطعتين، أخاف اليوم واحدة تضيع نضم الباقي مالتها. وأحط لها شي يعني يومين، حط مثلا هنا هنا هنا، ما ينحط. الأول الثاني الثالث، ويا حبيبي full netherite. نلبسها. والله المنظر هيبة خوذة أسطورية يا حبيبي. نسوي السيف. خلينا نطور. خلينا ندمج. يا رب نساي بيهم هو هم زين. تمام، ونحول إلى netherite. الآلة حط التطوير وما مسوين netherite. راح ال table. حط netherite، حط السيف، ونحط هاي لا ما وش نكون يا حبايبنا وصلنا لنهاية الحلقة. أتمنى أن أنتم تضغطوا على زر الاشتراك وتضغطون على زر الإعجاب بالقناة حتى يصلكم كل جديد، وإن شاء الله نكمل بهاي السلسلة بقوة وباستمرارية. تقريبا أنا جاي أنشر بهاي السلسلة كل 3 أيام، وأنا ما أحتاج من عندكم غير بس دعمي بالقناة. ومع السلامة.